شو حبي، ترديني اكبر اظل احكي ويا الحياطين؟ اكبر اظل اسولف ويا الحياطين؟ ها، ويا من اسولف؟ اريد واحد اتناقر وياه، احكي وياه. ها، شو ليش دخل بيه؟ شو حبي، شنو هي المطلقة بالعراق؟ وشي على بنت الله يذبون ولد، تردينا نقعد بلا زلم ليش؟ ها؟ البيها خير خل تستر روحها وتتزوج. شبيها هي؟ رب العالمين خلق وخلقناكم ذكرا وانثى. شا غير نتزوج. شني هاي؟ اي حج جودة، صدق لو مو صدق؟ ها؟ شا ترديني قاعدة بلا زلمة يا ابوي؟ ماما، كوكي يريد اندومي. راح اطبخك انت وكوكي. اي بس قول. ولك الله اكبر. إلو. ايه حبايب قلبي، اهم شيء الهدوء بالبيت. راح اكد لك انت طبعا. بس ماما، اسالي لو لا، اسالك بس اي لو لا. لا. لا تسوي، سوي سوي. والله الزواج ستر. سوي. سوي لها اندومي، راح ادك كيلو. ها والله شمالك حب، شمالي شمالي، والله كاني ورده مفتحه. والله المرة تتزوج لها رجال تسولف وياه، تحكي وياه، تتناقر وياه، تطلع تطب وياه. كان تظل قاعدة كانها مزهريه على اليمن وتتحسر على الرايحه والجايه. على اليمن، على اليمن خويا، على اليمن. ها والله الزوجة بنات ولا خلف الله بالعزابيه، الزوجة لا تظلن بلا زلمة. شاي الحياة شني؟ زواج، اطفال، بيت، استقرار، اهلك يموتون، عشيرتك تموت، ما تظلين وحدك بطرق روحك. كل واحد يحير بزمانه، اختك تروح وما تتذكرك، اخوك يتزوج وما يتذكرك، تظلين بطرق روحك. فهمتي؟ اي كملي الدراسة والزوج. شهادتك بيدك ما حد يفيدك، ورجلك بيدك ما حد يفيدك. واللي تقول لك الزواج مو حلو كذابه. كذا اكبر كذابه هاي. واللي تقول لك الزواج مو استقرار كذابه. كذابه. بالليل تنام بصفك خوش وتنسى حتى ابوها. كذابه. كذابه هاي، تقول المتزوجة وتقول لا تتزوجين، كذابه ابويا والله كذابه، سيليني اني. اكبر كذاب. ما تفارق رجلها لحظة، دخل يقلها طلاق، يمك السودة، لا تعوف ام عباس ولا ام حسين، تظل تفر بذاناتها بس تريد تجيبه. فهمتي؟ الزوج وما عليك بذنب. الزوج بدون عيال، الزوج بلا عيال. اخت رنا كلامك كحل العين والله. اي والله بنات، تاخذي لك رجال حليوه يحبك يريد خاطرك، راح ادكك انت والمرمر.